إلغاء حفل سعد المجرد الذي كان مقررا في مصر عقب انتشار دعوات قوية على السوشيال ميديا تطالب بإلغائه على خلفية تهم الاغتصاب التي يواجهها المجرد. هاشتاج مش عايزين المجرد في مصر وسعد المجرد مغتصب دفع الشركة المنظمة للحفل الغنائي إلى مراجعة استضافة الفنان المغربي. يذكر مشاهدينا أن سعد المجرد ما زال يحصد نجاحات كبيرة عربيا. آخر أغنياته عد الكلام كانت باللهجة المصرية حققت 80 مليون مشاهدة على اليوتيوب رغم قضايا الاغتصاب التي تلاحقه من 2010 ل3 بنات هذه إحداهن. بعض التغريدات الرافضة لإحياء سعد المجرد الحفل في مصر، ريهام ريكو بنت ندرة غردت: في بني آدم ما عندوش تمييز قرر في مؤسسة ما إنه يجيب سعد المجرد يغني في القاهرة في وسط إنه الراجل مدان ويتحاكم على الأقل في 4 قضايا تحرش واغتصاب في العالم. ما فيش مبرر واحد إنه حد يدعو الراجل ده يدخل البلد ويتعامل كمغني مش كمتهم ومدان، غير إن الدعوة تكون جاية من جهة مغيبة. وليال حداد أيضا كتبت: سعد المجرد مغتصب، لو كان شركات العلاقات العامة حاولت تحسن له صورته، هو مغتصب ومارس العنف الجنسي بشكل متكرر، كل مرة بتلاقيه مهضوم وأغانيه لذيذة، تذكر هالشي. كان سعد المجرد قد رد على تويتر بعد هذا الهجوم الشرس عليه في تغريدة كتب فيها: لا شيء يهز ابتسامة القلب، أحب جمهوري وأحب عائلتي، ووضع علم مصر وعلم المغرب معا. أيضا جمهوره كان قد دافع عنه. من المغرب علق كريم العشيري وقال: مع كامل احترامي للشعب المصري وكل الأصدقاء المصريين، لكن هذا الشيء كيتسمى بالجهل وقلة الوعي. هل يعقل شعب يعمل حملة ضد فنان لمجرد أنه كان متهم في قضايا اغتصاب؟ شاء من شاء وأبى من أبى، سيبقى سعد المجرد نجم الأغنية العربية، وهو اللي دخل للوطن العربي هذا النوع من الموسيقى الجديد. تلك النظرة أيضا كتبت وغردت، قالت: سعد المجرد كان حيعمل حفل كبير في مصر، ناضوا عملوا حملة وهاشتاج ضده، معترضين إنهم يجيبوا متحرش عندهم، مع العلم حتى تهمة ما صدر حكم نهائي يدين فيه. باين هذه عداوة، ماشي دفاع عن المجرد، لكن بغيت نعرف رأي هدوك متابعينه ديالنا حين يستقبلونه عندنا بالثمن وبالعامرية، أي بحفاوة تقصد. وماريا كانت ممن يعتقدون أن شهرة المجرد الواسعة عربيا وأوروبيا هي سبب تعرضه للمؤامرة. أقولكم حقيقة البعض غافل عنها، أغنية المعلم ديال سعد المجرد واللي إن شاء الله توصل للمليار كأول أغنية عربية توصل لذاك الرقم، هي اللي فتحت النار على سعد كونه فنان عربي. أقسم بالله إن وصل فنان لنفس شهرة سعد المجرد غادي يحاربوه بنفس الطريقة. وهاشتاجات تابعة لسعد المجرد: سعد المجرد حينور مصر.